القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها بصوت خاشع حاني، فأيقظني وأدهشني وأنبني وأبكاني. الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. إنما أموالكم وأولادكم فتنة، والله عنده أجر عظيم. فاتقوا الله ما استطعتم، واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. في هذه الآيات عبر كثيرة، توقف عند قوله ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. ما من نفس إلا وجبلت فيها الشح، وأحضرت الأنفس الشح، حب المال والتفاني فيه والحرص عليه. ولكن إذا رسخ الإيمان في قلب المؤمن، نعم، وعظمت رغبته في الدار الآخرة، هنا يوق شح نفسه ويتعلق بالآخرة. وهنا يحكى هذا الحديث الذي حكاه لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، حديث عجيب. وقبل أن أقول الحديث أو بمعناه، أقدم هذه المقدمة. الآن المحاكم في الدنيا كلها إنما بنيت وأنشئت من أجل الفصل بين متخاصمين في لي. أنا أقول هذا الجوال مثلا لي، وأنت تقول لا بل هو لي، تخاصمنا، فهنا نذهب إلى المحكمة ليفصل بيننا قاض فيعطي لأحدنا والآخر يذهب. وهكذا جميع المحاكم. حكى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن محكمة أنشئت وقضى قاض في الفصل بين لك وليس لي. وكيف تم هذا؟ قال: اشترى رجل من رجل عقارا، معنى الحديث، فلما بدأ المشتري استصلاح أرضه وجد فيها جرة من ذهب، مال عظيم، كنز، عنده الإيمان، ما أخذه الشح حتى يأخذ هذا المال، وإنما أخذ الجرة التي فيها الذهب إلى صاحب الأرض السابق وقال له: خذ ذهبك هذا فإني وجدته في الأرض التي ابتعتها منك. قال: أنا لا أعلم بهذا، الأرض وما فيها هو لك. قال: لا، ليس لي بل هو لك. يقول النبي صلى الله عليه وسلم هنا: فتحاكما، يعني وصل بهما الأمر إلى حد المحاكمة، أن يذهب إلى حاكم، إلى محكمة، وإلى قاض. فتحاكما إلى رجل في ماذا؟ في لك وليس في لي. فلما قص القصة ودافع كل واحد عن قضيته، وهو يدفع هذا الكنز الذي يعتبر الآن ربما بالملايين أو بالمليارات إلى الآخر، استمع القاضي، وكان صاحب إيمان وتقى أيضا، خرج من القضية كلها وقال: ألكما ولد؟ يعني جنس المولود. فقال أحدهما: لي غلام
وقال الآخر لي جارية، يعني واحد قال أنا عندي ولد والآخر قال عندي بنت، قال زوجا الغلام الجارية وأنفقا عليهما وتصدقا، وعلم أن هذا لا يصلح إلا لهذا، وقلما يتوفر ذلك في البشرية، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. نسأل الله أن يوفقنا وإياكم لما يحب ويرضى، وأن يقينا شح أنفسنا، وأن يجعلنا من الذين يرغبون فيما عند الله. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها بصوت خاشع حاني، فأيقظني وأدهشني وأنبني وأبكاني.